السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنشرح غسالة جديدة اللي هي ال جي 8 كيلو. طبعا أتمنى لكم تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة. الغسالة دي تركي، ده الموديل الجديد اللي نازل. الموتور بتاعها موتور عادي مش دفع مباشر. الموديل بتاعها مكتوب هنا اللي هو F2 T2 TY M1S. ده الموديل بتاعها، وده السيريال نمبر بتاعها انتاج شهر 7. الغسالة دي يعتبر احدث حاجة نازلة من شركة ال جي، وهي تركية الصنع. فهنبدأ نشرح الغسالة كده واحدة واحدة مع بعض. هنبدأ طبعا بأول حاجة بدرج المسحوق بتاعها. في اختلافات شوية. ده الدرج بتاع المسحوق، ده الدرج الأساسي بتاع المسحوق. هنا بتاع الإضافات، سواء أحط دوني أو أحط زهرة. هنا بتاع الغسالة التمهيدية، وهنعرف إزاي نشغلها من اللوحة هنا. طبعا الغسالة جاية معاها الدرج ده. لو أنا هستخدم إضافات فممكن أحط ده معايا كده. لو أنا حابب أحط إضافات هنا وأدلق مية عليها بحيث تنزل، سواء أحط بقى الدوني بحيث الدوني يتسحب كله، أو أحط زهرة. وطبعا ممكن أحط دي لو أنا هستخدم مسحوق الجل، بحط دي كده لو هستخدم مسحوق الجل. وممكن احط دي بردك للمسحوق الجل لو انا هستخدم مسحوق جل. يبقى ده الدرج بتاعنا، والدرج ده بيطلع من البصمه من هنا، بضغط عليها وبطلع الدرج. طبعا الدرج ده بنضفه كل فتره، وبنضف المكان ده برضو كل فتره، بحيث ان المكان ده ممكن يعمل لي مشاكل في الغسيل او يعمل لي بقع في الغسيل. طبعا الباب بتاعها تصميم جديد، واللون بتاعها ده اسود غامق. نيجي للوحة بتاعة البرامج، أو قبل ما نروح لوحة البرامج دي المسامير بتاعتها اللي بنفكها بتبقى في الظهر هنا، وبنقفل مكانها بالغطيان. دي بتبقى جاية مع الغسالة، والخرطوم بنوصله بتاع الصرف، والخرطوم بتاع الحنفية. نيجي بقى لشرح البرامج. دي البكرة اللي هفتح منها، طبعا غير بقى ال جي النوع القديم بيبقى الأون هنا، دي اللي بيفتح وده اللي بيقفل. لا، هنا البكرة عندي هنا هلفها كده هتبدأ تفتح معايا الغسالة. طبعا شكل الشاشة هنا جديد معايا. هنا بيقول لي استهلاك الكهرباء، وهنا بيقول لي كمية المية مع البرنامج ده. البرنامج ده برنامج قطن، هغسل عليه الأقطان أو الملابس القطنية متسخة جدا، وده بيغسل على درجة حرارة 60. وجايب لي هنا السويل ليفل، مستوى الغسيل هيبقى ثابت على المتوسط هنا. طيب ده بالنسبة لبرنامج القطن. هغسل عليه الحاجات البيضة المتسخة جدا، وده بياخد الحمولة الكاملة اللي هي 8 كيلو. بعد كده عندي البرنامج التاني اللي هو الإيكو، بيغسل على درجة حرارة من 40 ل 60، وده بستخدمه مع الحاجات متوسطة الاتساخ أو الحاجات اللي مش متسخة جدا، وبيقعد معايا حوالي 3 ساعات ونص. بس البرنامج ده بيوفر في الكهرباء وبيوفر في المية زي ما شفنا. لو لاحظنا كده الكهرباء والمية قلت خالص معايا. بعد كده عندي تالت برنامج اللي هو البري ووش مع الكوتون. لو انا حابب اعمل غسالة تمهيدية للملابس البيضاء قبل عملية الغسيل ده بيبقى تالت برنامج وبيقعد معايا 3 ساعات. بعد كده عندي كوتون 20، وده بتاع الحاجات اللي هي مش متسخة، الحاجات البيضة بس مش متسخة. هيوفر لي بقى في الوقت، وهيوفر لي في الكهرباء، يوفر لي في المية. وحتى البرنامج هنا عاطيني ساعة ساعتين إلا تلت. بعد كده عندي العناية بالألوان اللي هو الكلور كير، وده بيقعد معايا 3 ساعات 55 دقيقة. طبعا ممكن من عند السبيد هنا أقلله، يعني عندي خاصية هنا اللي هي التسريع اهي بدأت تشتغل معايا في الغسالة هنا. طبعا ما كانش موجودة في ال جي الخاصية دي. بعد كده عندي برنامج شطف فقط لو أنا حابب أشطف بس. بعد كده عندي برنامج اللي هو الالرجي كير، وده بيبقى مخصص لملابس الاطفال، لان ملابس الاطفال بتبقى فيها بكتيريا، بيبقى فيها حاجات كتير، فاحنا بنحب ان احنا نحافظ على الاطفال، فهنستخدم برنامج دي لملابس الاطفال او للحاجات بتاعه السراير، سواء بقى اكياس مخدات، المفارش بتاع السراير. حد بيشتكي من مرض جلدي، حد بيشتكي من عدوى او حاجه، او انا خايف ان في عدوى منتشر او حاجه، برد، حد كان عنده برد او حاجه، فبغسل الملابس بتاعته على البرنامج ده. طبعا البرنامج ده بيغسل بدرجة حرارة 60، فخلي بالنا تمام ان البرنامج ده
هيبقى درجة حرارته عالية أو مرتفعة، والوقت بتاعه بيبقى 3 ساعات و35 دقيقة. بعد كده عندي برنامج سبين ودراين اللي هو تصريف المية وعصر، لو أنا غاسل حاجة بره وعايز الغسالة تعصرها، أو الغسالة سحبت مية وأنا حابب أصرف المية دي. بعد كده عندي الغسيل اليدوي اللي هو هاند ووش، اللي هو تيشيرتات بقى القطن او تيشيرتات البولو او تيشيرتات الخروج، ان انا تيشيرتات الصيف عامه او اي حاجه قطن انا خايف ان هي تمط او تبوظ، فاغسلها على البرنامج ده. بعد كده عندي ملابس الخروج للاوت دور. بعد كده عندي الدوفت اللي هي اللحاف، اللي هي الملايات او الستاير او فرش الكنب، اي حاجه غير اللبس، او مثلا الفوط استخدم البرنامج ده معاها. بعد كده عندي برنامج جينز او الوان غامقه هقدر استخدمها، انا ممكن نخلي ده للحاجات الشتوي ان هي بتبقى دايما غامقه او دايما تقيله. بعد كده عندي برنامج 60 دقيقة، البرنامج ده هيبقى غسيل يومي ممتاز جدا لو حابين نستخدمه. وطبعا في اوبشن هنا زيادة هشرحه لكم طبعا الاوبشن ده كله مع كل برنامج، وخلي بالكم عشان الحاجات دي هتشتغل مع برامج وبرامج لا. الاوبشن اللي عندي هنا هيشتغل مع برامج وبرامج لا، يعني هنا عندي بيشتغل منع الكرمشة معاه، ما بيشتغلش الخاصية اللي تحت. فالحاجات دي خليها هنشرحها كلها في الاخر مع بعض. بعد كده عندي دورة هنا ممتازة جدا، الدورة دي 12 دقيقة غسيل شطف عصر في 12 دقيقة، حاجة هشطفها بسرعة، حاجة مش متسخة، حاجة اللي هي الغسيل السريع. يعني أنا كده عندي أكتر من برنامج سريع في الغسالة أقدر أستخدمه. طيب نشوف بقى الحاجات اللي في الغسالة. أنا عندي الديلي دي اللي هي تأجيل الوقت، لو حابب أشغل غسالة بعد ساعة ساعتين تلاتة زي ما أنا حابب. طبعا بضغط عليه وبختار الوقت المناسب ليا، وبعد كده بضغط ستارت فتبدأ الغسالة تشتغل بعد الوقت اللي أنا محدده. بعد كده عندي هنا السويل ليفل اللي هو مستوى الغسيل، هنا مستوى واحد ده أعلى حاجة، بعد كده عندي مستوى اتنين ومستوى تلاتة. أنا لو بلاحظ الكهرباء استهلاك الكهرباء والمية بيقل معايا لما بغير، يعني هنا كده أعلى حاجة لو أنا حاطط الحمولة كاملة أو الحاجات دي متسخة جامد جدا. دي المستوى التاني، هنا المستوى التالت. عندي هنا السويل تيب، دي بقى لو الهدوم بتاعتي فيها بقع عرق، يعني اول علامه دي ظاهره معايا دي بتاعت بقع العرق، لو الهدوم اللي انا هغسلها دي فيها بقع عرق فانا هستخدم معايا الخاصيه بتاعت بقع العرق. الغساله في البرنامج ده اول ما بختار الخاصيه دي بتعمل شطفه بميه بارده، يعني بتعمل شطفه في الاول او بتعمل عمليه نقع، لا معلش بتعمل عمليه نقع بميه بارده قبل برنامج الغسيل ما يبدا. عندي هنا لو بقع قهوة أو بقع أكل فبستخدم معاها تاني حاجة دي اللي هي الرمز الكوب، ودي برضك نفس الموضوع، الغسالة بتعمل عملية نقع مية دافية قبل برنامج الغسيل. عندي هنا لو بقع زيت أو بقع شحوم أو حاجات متسخة جامد. عندي هنا بقى خليط من البقع، وده هيعمل برضك شطف أو هيعمل عملية نقع بس هيعملها بمية دافية مش مية باردة. يعني أول برنامج أول حاجة مية باردة، هيعمل نقع مية باردة برضو، هيعمل نقع ميه بارده اللي هي الزيت، ده الخليط هيعمل نقع بس بميه سخنه. بعد كده عندي التمب اللي هي درجه الحراره، بختار درجه الحراره. طبعا اخر حاجه اللي هي بتظهر دي لو هغسل بميه بارده، اللي هي العلامه اللي تحت اللي بتنور وتطفي دي، بس مش هينفع على البرنامج ده، فبرنامج تاني ممكن تيجي معايا اهي كده ميه بارده. بعد كده ممكن اجيب 30، البرنامج ده اخره 30 او ميه بارده. بعد كده عندي السبين اللي هي عدد اللفات، بختار عدد اللفات، انا لو جبت نو انا كده لغايه العصر. ممكن اجيب 800 ده بيبقى المتوسط او الطبيعي، او 600 على حسب ما انا حابب برضك اختار، هي فيها اعلى حاجة 1000 لفة في الدقيقة. بعد كده عندي هنا زرار اسمه اوبشن، الاوبشن ده اول خاصية معاه بس في خاصية مش ظاهرة، فانا هحاول اجيب لكم كده التلاتة مع بعض. نجيب مثلا برنامج يقبل التلاتة، خلينا على الملابس الخارجية. ده كده اوبشن معايا بيشتغل. اول حاجة دي يعني دوست انا كده، هي دي كانت طافية اهي هطفيها تاني. تمام. اول حاجه اشتغلت معايا او العلامه اللي نورت معايا العلامه دي بتاعه الغسله التمهيديه، لو انا حابب اعمل الغسله التمهيديه اللي انا بقول لكم عليها دايما في غسالات LG، فانا هحط هنا كميه مسحوق، معلقتين بتاع الشاي هنا كميه مسحوق، وانا كده ظابط الغسله التمهيديه مع البرنامج
اللي انا مختاره اللي هو الهاند ووش او الغسيل اليدوي. كده الغسالة هتسحب الاول المسحوق من هنا الكمية القليلة، وهتبدأ تشطف الهدوم دي حوالي 10 دقايق. بعد كده بتصرف المية، بعد كده بترجع بتاخد المسحوق الاساسي اللي انا ببقى حاطه في الدرج الاولاني. في اول علامة هنا في الاوبشن دي بتاعة الغسالة التمهيدية. تاني علامة بتاعة شطفة زيادة، لو أنا حابب أشطف شطفة زيادة الغسالة بتشطف مرتين، لو أنا حابب أزود الشطف هجيب على دي. لو دوست تاني هيديني تلات علامة اللي هي الكو أو علامة المكوى دي، لو أنا حابب أطلع الهدوم مفرودة أو حابب إن تطلع سهلة معايا في الكو. يعني أنا الهدوم متطلعش مكرمشة، لو هغسل مثلا حاجات قماش، هغسل قطن، هغسل قمصان أو بناطيل قماش، هستخدم معاها البرنامج ده. بعد كده عندي البرنامج الأخير، والبرنامج الأخير ده اللي هو زي التعقيم، لو أنا حابب أشغله اللي هو خاصية التعقيم. طبعا لو انا حابب اعقم الملابس بتاعتي، هي طبعا دي الخاصية اللي هي في البرنامج ده اللي هي الريجي كير. فانا حابب استخدم عملية التعقيم هستخدم اخر حاجة. لو تلاحظوا ان الوقت هنا بيزيد معايا كل ما بختار، هنا مثلا قل، هنا قل شوية. مع البرنامج ده مع الخاصية دي اللي هي بتاعة التعقيم او الشطف السخن، او انا كده هجفف عن طريق البخار فزادت معايا. بعد كده عندي حاجة اسمها سيف زائد سبيد. سيف زائد سبيد دي فيها خاصيتين. اول حاجه خاصيه اللي هي توفير الوقت، يعني لو دوست كده كده ده الوضع الاقتصادي او الغسيل الاقتصادي. لو احنا لغيناها كده هي كده الغساله جايبه ساعه و50 دقيقه. ولو لاحظنا هنا العداد بتاع الكهرباء عالي وبتاع الميه عالي، لو دوست عليها كده قل معايا خالص. فانا كده لو حابب اقلل او استخدم خاصيه الغسيل الاقتصادي، لو دوست عليها ضغطه تانية بيدينا حاجه اسمها الغسيل السريع. يعني اول ضغطه بتاعت السيف توفير الوقت، اول حاجه توفير الكهرباء، سوري اول خاصيه دي توفير الكهرباء وتوفير الميه. تاني خاصيه اللي هي توفير الوقت او عمليه تسريع للبرنامج. البرنامج بدل ما هو كان ساعه وخمسين دقيقه، لما جبت على العلامه اللي تحت بقى ساعه وربع. يبقى اول خاصيه احنا قلنا دي بتاعت الوضع الاقتصادي او الغسيل الاقتصادي. تاني خاصية بتاعت اللي هي تسريع الوقت أو تسريع البرنامج. العلامة دي كده معناها إن باب الغسالة مفتوح. لو ضغطت على ستارت كده بتبدأ الباب يقفل وبيديني العلامة بتاعت القفل ده، وتبدأ الغسالة تشتغل معايا. عندي طبعا هنا الفلتر بتاع الغسالة، والفلتر هنا مزودينه بالعلامة دي أو الخاصية دي اللي هي فتح الباب لو في مشكلة. يعني أنا لو غسلت والباب مرضيش يفتح معايا، حصل فيه عطلة او اي حاجة وانا حابب افتح الباب، فبشد دي معايا لتحت بيفتح لي الباب بتاعي معايا. عندي هنا الفلتر بتاعه اهو، ده بفكه عكس عقارب الساعة زي كده، بفكه ناحية الشمال كل فترة وبنضفه. بعد كده بركبه تاني. طبعا احنا قلنا الحمولة الكاملة هتبقى الغسالة دي 8 كيلو، فبرنامج القطن ده حمولة كاملة، القطن الاقتصادي حمولة كاملة اللي هي 8 كيلو برضو. البرنامج القطن 20 ده هتبقى 4 كيلو فقط. بعد كده بقية البرامج هتبقى 8 كيلو، ما عدا برنامج السبيد هيبقى معايا بردك 4 كيلو اللي هو برنامج سريع. وبرنامج الريجيكير هيبقى الحمولة بتاعته 4 كيلو فقط، ما نكترش فيه. طبعا احنا بنحط الهدوم في الغسالة وبنسيب شبر بحيث صباعي ده يبقى لامس الهدوم من تحت ودي لامس الحله من فوق، او بسيب قبضه ايد، يعني لا بسيب شبر يا بسيب قبضه ايد. طبعا الغساله دي ممتازه جدا وسعرها هيبقى ممتاز جدا، ودي يعتبر بموتور عادي مش موتور بتاع دفع مباشر، يعني شغاله على موتور اللي هو القديم اللي هو بسير. التصميم بتاعها تصميم جميل جدا. طبعا احنا قلنا كل حاجه في البرامج. قلنا هنا لمستويات الغسيل زي ما انا حابب اختار، هتشتغل مع برامج وبرامج لا. يعني دي برامج الغسيل لا، قلنا دي آه، انواع البقع. هنا بقع عرق، بقع قهوة، زيت، خليط. وطبعا جميع الحاجات دي بتعمل عملية نقع للغسيل قبل بداية البرنامج المحدد. جميع الحاجات دي بتعمل عملية نقع يا جماعة. الغسالة ما بتبدأش تشتغل على طول، بتخش فترة نقع في الأول قبل ما تبدأ تشتغل، عشان أنا لو اخترت حاجة من دي الغسالة مش هتبدأ تغسل معايا على طول، لا هتسحب ميه وهتعمل عمليه نقع على حسب المده اللي هي محدداها، وبعد كده تبدا الغساله تغسل وتشطف وتعصر. عندي هنا دي درجه الحراره
وعندي هنا ده السبين اللي هي عدد اللفات اللي هو العصر، وعندي هنا الاوبشن احنا قلنا ده بتاع الغسالة التمهيدية. تمام. قلنا اول حاجة الغسالة التمهيدية، تاني حاجة قلنا دي بتاعت لو انا حابب اعمل شطفة زيادة، دي علامة المكوى اللي هي الهدوم تطلع مفروض او سهلة في الكوي، ودي علامة اللي هي التعقيم لو أنا حابب أعمل عملية تعقيم للهدوم الغسالة تشطف بمية سخنة وتجفف عن طريق البخار. وآخر حاجة دي فيها خاصيتين اللي هي السيف زائد السبيد. أول حاجة لو أنا حابب أقلل في الكهرباء أو أقلل في المية، يعني الكهرباء بتقل معايا، يعني أشوف الكهرباء كانت منورة معايا لحد فين، نلاحظ كده أول ما هشغل العلامة إيه اللي هيحصل للخطوط بتاعت الكهرباء، هتقل خالص. تمام كده. التانية اللي هي تسريع البرنامج، يبقى عندي اول حاجه دي الغسيل الاقتصادي. لو انا حابب اعمل اخترت الدوره بس حابب اعملها غسيل اقتصادي، هختار العلامه دي. حابب اسرع في وقت البرنامج، بجيب العلامه دي بتشتغل معايا. طيب الغساله فيها لوك بتاع اطفال، لو حابب اشغله بضغط على كلمه اوبشن زائد سيف اند سبيد، الاتنين مع بعض ضغطه مطوله. هيظهر لي الرمز طبعا اللي احنا كلنا عارفينه في غسالات ال جي اللي هو السي ال، وكده معناها ان الشاشه بتاعتي قفلت. لو انا حابب الغيه بضغط عليهم تاني ضغطه مطوله. كده راح معايا الرمز تاني. لو انا حبيت اغير في اي حاجة بيتغير معايا. طبعا الاون والاوف في البقرة، مفيش اون واوف هنا، انا بشغل من بقرة، يعني هي كده على اوف اهي، كده على اوف. لو عايز افتح الغسالة بلفها لفة يمين او شمال على اي برنامج بتفتح معايا. ده زرار الستارت. طبعا الغسالة بعد ما بثبتها لازم تبقى ثابتة على الارض يا جماعة، مفيش اي هزة فيها. الغسالة دي لو فيها هزة زي كده احنا لسه هنرجع نثبتها هنا، وهنبدأ نظبطها بالظبط على الارض بحيث وقت العصر ميبقاش فيها هزة، ميبقاش فيها رجة، مفيهاش اي حاجة. ده الكتالوج اللي بيبقى جاي معاها. انا طبعا شرحت لكم كل حاجه، بس الكتالوج جاي معاها بالانجليزي مش بالعربي. كمان عايز اقول حاجه عشان الناس ما تخافش، الغساله دي ما بيجيش معاها ورقه ضمان، فلو ما جاتش معاها ورقه ضمان عادي، احنا لسه في الشركه دلوقتي مكلمين الشركه، قالوا لنا اعملوا ورقه زي كده بنكتبها وبنبعتها للشركه وهي بتسجل عن طريق الشركه. الغسالة دي عاملة 22,000 جنيه. الغسالة دي ممتازة جدا. طبعا أتمنى لكم بقى تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة. ودي يعتبر أحدث غسالة في ال جي، غسالة 8 كيلو اللي هي التركي. طبعا فيها تعديلات كتيرة، فيها اوبشن كتير، فيها موتور عادي مش موتور دفع مباشر. طبعا دي كلها مميزات طبعا تبقى في صالح أنا. طبعا الباب ده لما نيجي نقفله هو نظام بنوز اهو، فنحاول إن احنا نظبطه مثلا علشان يقفل معانا. فانا طبعا هحاول اظبطه واقفله عشان بس ما اكترش معاكم الفيديو. طبعا في النهاية اتمنى ان الفيديو ينال اعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.